ثانيه واحده بس، ثانيه واحده بس، احنا عندنا هنا حاجه خارقه. تسلم. ايوه مش مشكله، مش مشكله. مين يبتدي معايا؟ بس انا عايز نقف على جنب عشان عربيات. انا اصغر واحد. يلا قول لي 6 زائد 5 بيساوي كام؟ 11. 11. ايه ده؟ طب ايه الشطاره دي؟ طب ما انت شاطر. طب اصعب عليك شويه. 8 بلس 7 8 زائد 7 15. ايه؟ 15. 15. برافو عليك. 15. طب ايه الحلاوه دي؟ ده كي جي 2 تانية حضانه. الطفل المصري ذكي بطبعه. طب انا هصعب عليك شويه بقى. 12 بلس 11 23. ايه ده؟ ثانيه واحده بس، ثانيه واحده بس، احنا عندنا هنا حاجه خارقه. قول لي 16 ماينس 3. 13. ده ايه الشطاره دي؟ إيه يا جماعه في ايه؟ ده انا لا، ده انا صعب عليك اكتر بقى. 27 بلس 13 27 زائد 13. 40. ايه ده؟ ثانية، ايه ده؟ ايه ده؟ ثانية واحدة، ثانية واحدة، تعالى هنا، تعالى، ده عمال يحسب كل حاجة. قول لي 17 بلس 18 17 زائد 18. 35. يا جماعة ده في تانية حضانة، انت عندك كام سنة؟ 6 سنين يا نهار ابيض، ده انا قابلت عيال في ايه؟ لا ثانية بس، ده احنا عندنا هنا موال كبير قوي. ده في سرعة رهيبة وبيحسب بسرعة. انت اتعلمت تحسب بسرعة ازاي؟ عادي. عادي ازاي يعني؟ مين اللي علمك تحسب بسرعة كده؟ محدش. طب هسألك سؤال كمان، أنا عايز صعب عليك، هسألك بقى حاجة في الجمع والطرح، هشوفك تعرف تجاوبها ولا لا، عشان ده السؤال الأخير. 66 ماينس 18. يلا جاوب عشان هديك هدية. صعبتها عليك جامد. استني حضانة يا جماعة. 43 44 45 46 47. أيوه 48. صح كده. نديله ايه ده يا جماعه؟ السلام عليكم. بسم الله ما شاء الله. عدى كتير قوي، عدى كتير قوي قوي. ياخد حاجه كبيره. انا صراحه مش عايز اديله موبايل، مش عايز اشغله الموبايل وهو صغير. انا ضد الموبايل وهو صغير. ها نديله ايه يا جماعه؟ هات تيشيرت. ده تيشيرت مكتوب عليه ساينس من شارع علوم على مقاسك، ومش موجود مع اي حد في الدنيا غيرك. تمام؟ بس انا بجد مبهور بيك. سقف الواد الجميل ده يا جماعه. تسلم.